السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير، بصحة جيدة ان شاء الله. اليوم فيديو جديد وثاني تحلية غادي نحط معكم ان شاء الله، اللي رائعة وكتجي المذاق ولا المنظر ولا اروع، يعني رائعة. غادي الكريمة البيضاء راه درتها معكم، زدت عليها واحد الاضافة اخرى. وهنا عندي الكريمة الصفراء، هي غادي تكون ان شاء الله طبقه من الاناناس، والطبقة التحتانيه هي غتكون عبارة على البقايا ديال الكيك اللي كتبقى لينا، هي اللي كنديروا بها كنخليوها. نفرتها هكا، درتها في بواطه وخليتها، وقلت فاش بقات تخسر غادي نلوحها، غادي نديرها في التحلية ان شاء الله. تقدروا ديروا بسكوي، تقدروا ديروا كيكة اللي كتبقى لكم. خليكم مع المقادير. كما كتشوفوا الكيكه فرتتها هي، غادي نسقيها ان شاء الله بالحليب، وغادي نبرك عليها بالمعلقه حتى نلبدها مزيان. هنا عندي واحد الكاسرونه غادي ندير فيها، هنا عندي اناناس جامد، اناناسه قطعتها ودرتها هنايا في هاد البواطه، ودرت لها السلوفان. تقدروا ديروا اي dessert في بلاصة هاد الاناناس، انا ديروا fraise، ديروا اللي بغيتو، تقدروا ديروا banane، اي حاجة ديروها، غير ديروها بهاد الطريقة اللي كتجيكم كريميه وكتجي زوينة. غادي ندير فيها الماء وواحد شوية ديال السكر، وغادي ان شاء الله غادي نديروه يطيب. هو راه شوية قاصح راكم عارفين، ما غاديش يطحن ليا بال mixeur، وغادي نطحنو في واحد ال hachoir صغيرة ان شاء الله. انا عندي الحليب غادي نسقي به هاد الكيك باش ترطب شوية، وباش نضغط عليها شوية باش ملي نخوي ديك الكريمة البيضاء ما تمشيش ليا في الجناب، يعني تبقى غير من فوقها من الفوق. نتمنى ان شاء الله تجربوها، يعني راها لا اروع، يعني واعرة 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 واعرة، لا هادي ولا هذيك ديال ال fraise اللي صايبت معكم. والله العظيم ماشي حتى انا حاطه فيديو ولا خصني، راه رائعة والله العظيم، غير جربوها وردوا عليا. فهادي ديال ال fraise راه عيطت ليا واحد السيدة كنعرفها ودخلات عندي وقالت لي نص لتر شحال غادي يخرج ليا، قلت لها نص لتر غادي يخرج لك 6 الكيسان، وجربتها وردت عليا قالت لي رائعة، كتجي رائعة. اش غنقول لكم، ماشي علاش ما كنبغي نديرش ال flan، ال flan كيجيني جامد بزاف، يعني ما نقدر ندير به شي حاجة اخرى، اما بالتحليه ما عرفتش، بعدا كيجيني جامد قاصح. انا كتعجبني هاد التحلية تكون كريميه، يعني بحال كتاكلي شي دانون كريمي. باقي ان شاء الله الجديد. والله العظيم هاد التحليات الا ماشي زعما ناقلاهم من شي بلاصة، راه دياولي انا، والله العظيم ما ناقلاهم من شي بلاصة. وغادي ندير معكم هاد الكريمة البيضاء مع ال dessert ان شاء الله، وفوقها الفواكه الجافه ان شاء الله. دابا نديرها معكم، هذه كيتسموها المهلبيه، هي اللي كنت كندير انا. كنزيد المهلبيه كتجي غير بوحدها، انا كنزيد عليها ال dessert ودوك المكسرات. انا عندي نص الحليب نقص منه داك الشوي باش درتو سميتو، غادي ندير شي جوج معالق كبار ديال المايزينا، وغادي ندير السكر، ما غاديش نحلي بزاف، باقا غادي ندير دانون حلو. الكيك عندنا حلوة، كريمة ديال الاناناس غادي تكون حلوة، يعني من الاحسن ديروا جوج معالقات ولا معلقه ديال السكر. اللي ما كيبغيش الحلاوة بزاف تنقصي من اي حاجة، تقدري ديري داك الاناناس تكتفي غير داك الحلاوة ديالو اللي فيه صافي، بلا ما تزيدي لا الى سكر فيه لا والو. صافي انا غادي نخلط هاد السكر وهاد النشا، وغادي ندير واحد جهد جوج معالقات هما اللي عندي ديال الكوك. هاد الكريمة البيضاء كيجي فيها الكوك رائع. عند الكريمة البيضاء كنت كندير فيها غير الكوك، وكنديرها في الكيسان هكا، وكندير فوقها المكسرات، كانت كتجي واعرة. هنا شي جوج معالقات ديال الكوك صافي. غادي نخلط هادشي وغادي نديرو فوق البوطه حتى تعقد لينا شوية تولي كريميه، وديك الساعة غادي نضيف عليها داك الدانون كريمي. اللي عندكم بغيتو ديروا، غير ما تبقاش ديك الجهد ديال المايزينا مع الحليب. هانتوما جربوا مايزينا مع الحليب غتلقاوها في واحد الريحة مجهده. انا ديما كنسمها بهذا ولا بشي جبن ولا شي حاجة ضروري. صافي غادي نخوي هاد الكريمة ديالي نوزعها على الكيسان كاملين، وغادي ندوز ان شاء الله نحيد هذاك الاناناس فوق البوطه، وغادي نطحنو ان شاء الله في هذيك ال hachoir، وغادي نزيد عليه جوج معالق ديال ولا معلقه ديال crème pâtissière، حيت هو كيكون باقي سخون كتزيدي عليه crème pâtissière. صافي بلا ما تبقاي تزيد تحطيه فوق البوطه لا والو، صافي ديك السخونيه اللي فيه ملي كديري فيه crème pâtissière صافي راه كافيه باش يجمد. صافي غادي نوزع هاد الكمية كاملة، كتعطينا تبارك الله كيسان يعني عامرين وستة الكيسان، حيت كتزيدي على ديك الاضافة ديال دانون، يعني الحمد لله كيطلعوا كيسان عامرين وكبار، وستة ماشي جوج ولا ثلاثة، راه ستة الكيسان. هنا كما كتشوفوا راه باقي طايب، درتو في هاد ال hachoir حيت ما غاديش يطحن ليا بال mixeur حيت قاصح، ما غاديش نخليه تيطيب بزاف، راه في ال hachoir راه غادي يطحن، ولو ديروه خضر غادي يطحن. صافي درت ال crème pâtissière، عينكم ميزانكم pâtissière، ماشي غادي نقول لكم انا هنا جات شي جوج معالق كبار. صافي وغادي نطحنو، وغادي ان شاء الله نحطو فوق، نديرو فوق هاد الكريمة البيضاء. وملي غادي يبرد ان شاء الله غادي نوريكم الشكل النهائي. ملي غادي نخوي هاد الكريمة ديال الاناناس غادي ندخلها للثلاجه حتى تبرد ان شاء الله، وهذيك الساعة ان شاء الله التزيين كيبقى اختياري. هادو هما اللي كينفعوا في هاد السحور، والله العظيم كيبقاو شادين، وضروري خاصنا الحلاوة ناكلوها في السحور، يعني باش كتبقى شاده لينا نهار كامل. يعني حلاوة ديال شي هكا، شي flan ولا شي هكا تحليات، ماشي حلاوة كنقول لكم انا مثلا شباكيه ولا شي حاجة، يعني حلاوة في هاد الشيء. كتجي نتوما كيبان لكم انا ما رديتها لا فوق بوطه لا والو، يعني كريمة عاقده ديال الاناناس حيت كانت باقا سخونة ودرت عليها ديك crème pâtissière. نتلاقى معكم ان شاء الله ملي غادي تبرد. وهنا الكريمة ديالي راه بردات، وزوقتها هنا بوريقات ديال النعناع، والاختيار ديالكم. انا حيت انا نقيت هذاك الاناناس ولحت هذاك الشيء ديالو، غادي نكون غتمشيو تخليوه واحد الطريف باش غادي ديروا التزيين من الفوق باش تعرفوه بلا راه كريمة ديال الاناناس. هانتوما شوفوا كيبانوا الطبقات، كيبانوا واعرين، كيبانوا يعني منظر زوين، والمذاق لا اروع لا اروع، يعني مذاق رائع بلا ما غادي نبقى نقول لكم، يعني جربوا عاد ردوا عليا. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو ويعجبكم هادشي اللي حضرت معاكم، وان شاء الله باقي ان شاء الله الله يجيب على الصحة والسلامة مع هذا الشهر الكريم اللي كتبنا الله وصورناها ان شاء الله غادي نحطها لكم، واللي عجباتني والفيديو اللي كيكون زوين كنبغي نحطو لكم. وكنقول لكم مع السلامة الى فيديو اخر ان شاء الله. شكرا لكم بزاف، وما تنسونيش من like، الله يجازيكم بخير.